هذه الشيلة من كلمات الشاعر نادر طارق القباطي. أبو طارق يقول شلني يا طير فوقي جنحك وسم، شوقي هزاني لديرتي واجد صاري في القلب نار، ماشي قبتي في غربتي راح احتام في القلب هم، من فارق دياره تعب لو وضعه ويعيش ازدهار. ما اجمل نسيم الوطن عشقي وسطي قلب ارتسم، مالي غيره ثاني حبيب امي هو انا ابن بار، من فرق الاحبه فلم اجفاني وعيني تنم، تضحك يبتسم والحزن خيم وسطي قلبي وصار، يشعل من فراق ديرتي واصحابي واهلي نعم، والجو الطبيعي الذي صافي قلبي ما به غبار، فرح اللي قيدا موطني بأشر ذهب وإياب، لو شفت الحبايب كفى بقطع تذكيره للمطار، خرمك سردي هو في العريش واشوف فيه كل الصحب، واشوف ساحلك يا عدن هذا عندي اخر قرار، وازور البريقة مع صيره دعتالت عالسحاب، واشوف العند والعني في وادي توبا لديار، ورحالي سياحة تعز تل القاهرة والضباب، قالوا القوي شلال اب وادي عنه فيه الخضار، جوك يا من لي دواء يشفي الهم والاكتئاب، دونك والله اني غريب صبري فاقي والانتظار، جو الاغبار يحنقي والقادي ويعش القمم، في المالديف كانك تشوف العرماوي كل الديار، الكعث اليمينك مطل جنب الياس امام الرخم، من خلفك صوفال الرمى فحمل جنبها على اليسار، والناظر رأس الرمى والمبرك إذا فيك هم، انزه لو رأيت الكرب ولا شفت وادي شرار، لو يحرزك يا ثبات دخينا بها الخير عم، رأس الحيد يا قاطهات في عيري من العقل طار، من ضمرا ثقيل الوزف وسوق الربوع قد نهم، ذوقا والكفاري مع شوحة وقنقنا ومقار، يا جالس ويتل الحمام يا حيد الكرام الأشم، بلغ لي عراسم سلام مع الحنجرة حار نار، بالله قوم يا مرسلي شل ابيات هاجس نظم، ارسل مني ازكى سلام لدرعي والجعب والعيال، مريق ويسوق الخميس يا وادي حداب الحجر، وادي البير حنك اهديش على قيم حي تقار، الكعبين نخيله معا ايفوع الجبل ابتسم، الناظر جي يشوي كتين من له نققا في القد اغار، ديرة صويله يا جبال النبي شعب يا الحصب، كل السحر مسحورنا من جو الطبيعة بأذار.